السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. اليوم حابة ندير مسكوتشو بالشوكولاتة، حاجة سهلة ماشي حاجة اللي تاخد الوقت. هنا عندي 125 غرام تاع الزبدة طرية، 4 صفار بيض، هنا عندي تاني زوج شكال تاع خميرة كيميائية، هاهي. نحتاج غرفة صغيرة تاع البيكربونات، مغرفة، سمحوا لي، مغرفة صغيرة تاع بيكربونات، كيس تاع الحليب، كيس تاع السكر، بنفس الكيس تقيسوا به. هنا عندي الكيس تاعي يديه هكاك حوالي 20 سنتيلتر تاع الحليب، و حوالي 170 غرام تاع السكر. بصح انا نقصت درت غير 140 هكاك. 100 غرام تاع الشوكولا السوداء ذوبتها في حمام مائي، زوج مغارف كبار تاع الكاكاو، زوج كيسان تاع الفرينة حوالي 200 غرام، وهنا عندي 4 بياض بيض. دوكا نديرهم كي تلج. هاوليك بياض البيض تاعي ضربتهم على الثلج. دوكا في جهة اخرى ندير ندير الزبدة مع السكر، نخفقهم. هنا خلطت الزبدة مع السكر. دوكا نزيد لهم صفار البيض ونزيد نخلط. دوكا نزيد له الكاس تاع الحليب ونزيد نخلط هكذا. هاوليك الخليط. دوكا نزيد الكاكاو، نزيد 100 غرام تاع الشوكولا السوداء اللي ذوبتها في حمام مائي. درت الكاكاو مع الشوكولا السوداء اللي ذوبتها في حمام مائي. دوكا نخلطهم. هنا عندي الفرينة، درت لها زوج شكال تاع خميرة كيميائية مع غرفة صغيرة تاع بيكربونات، نخلطهم. دوكا مع الخليط هذا اللي درتو، دوكا ندير له شويه بشويه الفرينه ونخلطو غير بالعقل. ديروا غير بالعقل شويه بشويه. الا شفتو بزاف الفرينه ما ديروهاش كامل، خليو شويه برك. بصح يعني كي نزيدو له بياض البيض اللي درتوه من قبيل يولي شويه سائل. هاوليك انا درت كامل الفرينه، درت حوالي 200 غرام
تقدروا تنقصوا منها شويه. دوكا نزيد الخليط بياض البيض ونخلطو تاني غير بالعقل من تحت للفوق باش ما يخسرليش. هكذا باش ما نكسروش بزاف البيض. هاوليك الخليط تاعي درتو في المول، درتلو شويه زيت، دهنتو ودرتلو فرينه، رششتلو الفرينه باش ما يلصقش. دوكا نديرو في الفرن اللي سخنتو ديجا من قبل الى 180 درجه. دوكا ندخلوه في الفرن لمده هكاك حوالي 40 دقيقه. كاين بصح الفرن اللي يبقى كتر وكاين اللي يبقى قل، ماشي كيف كاع الفرن. لازم تعسوه كي يطيب لكم باش ما يحرقكمش. وان شاء الله نولي فيما بعد باش نولوا للمرحله الثانيه. للكلاصاج نحتاج دوكا هذه المرحله الثانيه. للكلاصاج نحتاج 100 غرام تاع شوكولا سوداء. انا درت شوكولا اولي، تقدروا ديروا شوكولا سوداء اللي تحبوها. نحتاج 40 غرام تاع الزبده، 80 غرام تاع السكر، سكر كلاصي، و3 مغارف تاع الماء. لازم يكون بارد بزاف، راهو في الثلاجه. ومن بعد نجبدو. دوكا نبدا ندوب الشوكولا تاعي مع الزبده، بيان سور في حمام مائي. هاي ليك دوكا نزيد لها الماء الكلاصي، نحيت الكاسرونه تاعي من الغاز. دوكا درت لها السكر كلاصي. نسيي دوكا نعاود نديرها فوق الغاز، فوق النار في حمام مائي. لازم يكون النار هادئ جيدا. حتى يكون الخليط تاعي ها هو الكاطو تاعي ولا تاعنا كيف سمحوا لي. هنا عندي الشوكولا اللي ذوبتها، ندير من الفوق. هاي ليك انا درت الشوكولا من الفوق، هذيك اللي وريتها لكم قبيله. دوكا للتزيين تقدروا ديروا اللي حبيتوه، تقدروا ديروا كاوكاو ولا نوع كوكو، جوز الهند ولا بيستاش اللي تحبوه. انا حابه ندير الكاوكاو. هاوليك الكيكه تاعنا، الكيك اللي درتها مع الشوكولا. هاي ليك من الداخل. نتمنى تعجب لكم الوصفه.
جربوها وتخلوني رايكم في التعليقات تحت لا فيديو. اذا عجبتكم الوصفه ولا فيديو ما بقى عليكم غير ديروا جيم، بارطاجيو، ما تنساوش تعبوني باش يوصلكم المزيد من الجديد، والى اللقاء مع وصفه جديده ان شاء الله.